الحمد لله الذي يغفر الذنوب ويقبل التوبة، والصلاة والسلام على النبي الأمي التواب الأواب الحفيظ وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال تعالى في موضع آخر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وسادة الأجلاء وأساتذة الأعزاء، إني أريد أن أخطب بين أيديكم خطبة عربية وجيزة سهلة حول موضوع التوبة في هذا المجلس المبارك. فأرجو من الحاضرين المستمعين جميعا أن يلتفتوا إلي وشجعوني على عمل هذا. عباد الله، إن الله تعالى خلق الإنسان وخلق الجنة والنار وخلق كل شيء زوجين، فبعث الله هذا الإنسان إلى العالم لأن يمتحن كما ذكر في التنزيل العزيز: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. فقد أمر ببعض الأمور للقيام بها ونهى عن بعضها للاحتراز عنها. إنه أمر بالصلاة والزكاة والحج والصيام وما إلى ذلك من شتى أمور، ونهى عن الكفر بالله والشرك بالله وعقوق الوالدين وشرب الخمر والميسر والزنا والكذب والغيبة والسخرية والبهتان والنميمة وغير ذلك من الأمور الأخرى. أيها العباد، عندما يتمثل الإنسان بهذه الأمور الإلهية ويقوم بواجباته ويؤدي وظيفته، فيسر الرحمن ويدخله في فسيح جناته. وعندما يورد الإنسان عن الله تعالى وطاعته وعبادته ويرتكب الذنوب والمعاصي وشرب الخمر والزنا ويغتاب وحدا، فينزل الله تعالى سخطه عليه ويدخله في النار التي تطلع على الأفئدة. فيا أيها المسلمون، قد آمنا بالله وبالأنبياء والملائكة والكتب المنزلة والقدر خيره وشره، فيلائموننا ألا نقترف الذنوب والمآثم وألا نميل الطرف إلى الشرك والكفر والوثنية والفسق والزنا وشرب الخمر. أيها الإخوان، يجب علينا أن نتوب من هذه الذنوب المرضية والمعاصي الهالكة الحالكة، لأن الله تعالى يقول في كتابه الباقي القرآن المجيد بصيغة الأمر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يصرح بهذه الحقيقة في حديثه بأنه يقول: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. ونقل عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله إني لأستغفرن الله وأتوب إليه اليوم أكثر من 70 مرة. إن النبي صلى الله عليه وسلم يتوب كل يوم أكثر من 70 مرة. ما
غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فما بال هؤلاء الرجال الذين يذنبون كل يوم وليلة أكثر من 70 مرة؟ إننا نذنب كرات ومرات في يوم واحد، ولكن لا نميل إلى الله. إننا نرتكب الكبائر ولكن لا ننقطع إلى الرحمن الذي يفرح عندما يتوب العبد وأشد فرحا، ويسر عندما ينصرف العبد إليه غاية السرور. ألا نعلم أن الله يبسط يده في الليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده في النهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. وهذا العمل عمل قبول التوبة يجري ويستمر حتى مطلع الشمس من مغربها، كما أوضح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. هذه من عنايات الرب الكريم ورحمة الرحمن الرحيم الذي يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. هو يريد أن يدخل كل من أناب إليه في الجنة والرضوان، ويدخل في جنات أرضها السماوات والأرض. ألا نعلم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يوضع فرح الرب الرحيم؟ قال النبي العظيم صلى الله عليه وسلم: الله أشد فرحا بتوبة عبدي حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه، فاستجع في ظلها وقد آيس من راحلتي، فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده، فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. فيا أيها العباد، انظروا في هذا الحديث الشريف والتفتوا إلى فرح الرب الكريم وقت توبة العبد المنيب. توجهوا إلى الله، سارعوا إلى التوبة، سارعوا إلى الرحمن الرحيم الذي يقول في القرآن المجيد: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. في التوبة نجاح، وفي النجاح رضوان من الله. وبذا أختتم حديثي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.